يجب أن ألقي على مسامعك قصيدة من الشعر يا بني كي تحفظها. إذا سمعتها مرتين حفظتها يا مولاي. لمرتين فقط. عظيم. وأنت يا أم ليث؟ 3 مرات يا مولاي. عظيم. وأنا أحفظها من مرة واحدة فقط. إذن للشاعر بالدخول. إذن للشاعر بالدخول. السلام على مولاي أمير المؤمنين. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل تعرف الشرط يا بني؟ أجل يا أمير المؤمنين، وإني لشاعر فحل. فحل؟ ما فحولتك؟ نظمت قصيدة طويلة. عظيم. فإن كانت من قولك جزيناك عليها، وإن كانت من منقولك لم يكن لك عندنا أي شيء. إنها لي. عظيم. هاتي أسمعنا. إن الخلافة مذ كانت ومذ بدأت مرسومة بفتى من آل عباس، إذا انقضى عمر هذا قام ذا خلفا، فلاحت الشمس وامتدت على الناس، فقل لمن يرتجيها وغيرهم سفها، فقل لمن يرتجيها وغيرهم سفها، لو شئت روحت كرب الظن بالياس. كفى كفى يا بني. هذه قصيدة لابن الرداد وأنا أحفظها منذ زمن. إن الخلافة مذ كانت ومذ بدأت مرسومة بفتى من آل عباس، إذا انقضى عمر هذا قام ذا خلفا، فلاحت الشمس وامتدت على الناس، فقل لمن يرتجيها وغيرهم سفها، لو شئت روحت كرب الظن بالياس. سبحان الله يا مولاي، يتشابه من الشعر البيت والبيتين، أما قصيدة كاملة أقسم لك يا مولاي. لا تقسم لا تقسم يا بني، لا تقسم. لدي من يشهد على هذا. يا غلام. مولاي؟ هل سمعت يا بني بشاعر اسمه ابن الرداد؟ نعم يا مولاي، فقد مدحكم في قصيدة مطلعها: قل. إن الخلافة مذ كانت ومذ بدأت مرسومة بفتى من آل عباس. كفى يا بني. أقسم بالله إني أحلك. كلكم تقولون هذا معشر الشعراء. والله لولا أنني أحب الشعر لجلدتك 100 جلدة. أي اذهب في حالك يا بني، اذهب في حالك. أمر مولاي. والله لقد قال قصيدة جميلة. ثم حضرت جارية ألقت قصيدتي كأنها تحفظها منذ دهر. عجيب، أيمكن أن تكون قد حفظتها من دون قصد وحسبتها لنفسك؟ لست أدري. كل ما أعرفه أنني نظمت قصيدة حفظت قبل أن أنظمها. ها هو الأصمعي. السلام عليكما. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما بكما أيها الأخوان؟ أمر عجيب غريب. خيرا إن شاء الله. ننظم قصائدنا من بليات أفكارنا وخليجات مشاعرنا، ونكتشف بعدها أن 3 يحفظونها عن ظهر قلب. 3 يا أصمعي، 3. وأين حدث هذا؟ في بلاط أمير المؤمنين. في بلاط أمير المؤمنين؟ أجل. لابد أن في الأمر نقشا وحيلة. السلام عليكم. وعليكم السلام. أفكر أن باب يا مولاي. هل يعرف الشرط؟ نعم، علمته بالشرط يا مولاي. حسنا، فليدخل. الشاعر الأصمعي يا أمير المؤمنين. السلام على مولاي أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا بالأصمعي. هل تعرف الشرط؟ نعم يا أمير المؤمنين، تماما كما أعرف الجائزة. وزن ما كتبت عليه ذهبا. هذا إذا كانت لك. هات يا أصمعي. هات يا أسمعنا. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي وموللي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 لا، وقد غدا مهرولي. والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي يا ويل لي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بأنافي أزكى من القرنفل، شممتها بأنافي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن دنا لي، والطبل طبطب لي، طب لي، والسقف سقسق لي، والرقص قد طاب لي، شوى وشاهشي على ورق سفرجلي، وغرد القمري يصيح ملل في مللي، لو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على 3 كمشية العرنجل، والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي ومن حويللي، ولكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدم دمدملي، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيلل، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. ما رأيك يا مولاي؟ رأيي في ماذا؟ هل سمعت بهذه القصيدة من قبيللي؟ من قبيللي؟ لا والله ما سمعت بها من قبل، ولكن دعني أولا أسالي لي. يا ربيع. نعم يا مولاي. الغلام والجارية في الحال يا مولاي. هل سمعتما بقصيدة أطلعها صوت صفير البلبل؟ صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، ولي اصمت قبحك الله. وأنت؟ قطعا يا مولاي. ربع وجهي. هيا. هات يا أصمعي، هات قصيدتك حتى نعطيك وزن ما كتبت عليها ذهبا.
المعذرة يا مولاي، ولكني لم أكتب قصيدتي على ورق. فعلى ماذا كتبتها؟ ورثت عن أبي عمود رخام، فنقشت عليه قصيدتي وهو على ظهر ناقتي لا يحملها إلا 4 من جنودك. عمود رخام؟ نعم، لا أذكر أنكم اشترطتم كتابة القصيدة على ورق. نعم. يا ربيع. نعم يا مولاي. أعطي الأصمعي وزن ما كتب عليه قصيدته ذهبا. إن فعلنا ذلك ستنفد خزائن بيت المال يا مولاي. فما العمل؟ أترضى بأن يفرغ بيت المال من أموال المسلمين يا أصمعي؟ لا أرضى بذلك، ولكن بذاكرتك القوية يا مولاي قطعت أرزاق الشعراء. فماذا إذن؟ أتنازل عن حقي يا مولاي، ولكن بشرط واحد: أن تعطي الشعراء حقهم في قولهم ومنقولهم. قد رضيت. شكرا لك يا مولاي. السلام عليكم.